السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة يا رب. اليوم حبيت اشارككم روتيننا لليوم. طبعا اليوم راح اسوي لكم روتين تحفيزي. اني وانتم دائما نقول ما عندنا وقت، ما بقى وقت، ما ظل وقت، النهار طويل، وفعلا ما نلحق نسوي شي. فاني اليوم قلت خلي اسوي روتين وحتى افيد حبايبي. طبعا هنا مثل ما شفتوا، اول ما قعدت اليوم، كل مرة اني اشرب عندي مشروب حتى شوي دا اقل وزني، وبعدين ورا ساعتين افطر. قلت اليوم لا، خلي اروح اشرب قهوة، وحتى الوقت مالت الفطور فعلا من اتريق واظل اكمش التليفون واقلب اقلب اقلب واسوي واشوف وادخل على 100,000 برنامج. قلت خلي اشرب القهوة واجي انظف وبعدين اسوي الغدا مالتي. طبعا اليوم غدانا دولمة. وبعدين ورا ما اسوي اكمل كل هاي الامور، بعدين ايش اسوي؟ اروح اتريق برا. سحبت روحي، بقت روحي بوقة، ورحت تريقت برا. اي والله، لان والله العظيم يومي اقول راح اكمل انظف واطبخ واكنس واغسل ملابس واشيل واجيب الجوارب تكرمون واشيل الاحذية واشيل، يعني اخبص روح خبص، ولا ما اني قعدت وهلكت. فاليوم شنو سويت؟ مثل ما شفتوا نظفت كل التنظيفات. طبعا قسم نظفته بالليل وقسم نظفته الصبح، هاي الشغلات تشطيب مثل ما يقولون. فهنا اليوم راح نسوي دولمة. طبعا شفتوا راح اثرم البصل وحفرت الباذنجان والحبشكلات. طبعا هاي عندي حشوة باقية من ذيك الدولمة، خليت وياها لحم ورز قصير الحبة. وهنا راح اثرم شبنت ومعدنوس. طبعا هنا اللب مالت الباذنجان والكوسة او الشجر احب احمسان بزيت الزيتون، شوية بهارات مال الدولمة وملح ودبس الرمان ولمندوزي وفلفل اسود. هاي بهاراتي للدولمة. شفت هنا ذوبته شوية بمي، وهنا راح احشي. ولا تشوفون ذنيش الطوبتين، مالكم علاقة بهن. طبعا هنا عندي سويت حشوة وبقت عندي شوية هذا الزيت، زيت الزيتون وكزبرة. هنا شفتوا أنا قليت الشجر، أحب أقليه، والباذنجان، وحمست لحم هيك اللي بقايا اللي عندي، وراح ابدي حشي. طبعا بنات البصل اني ما احب اسلقه، خليله بس افتحه بالنص واخليله مي حار فقط. زين حبايب، نرجع على موضوعنا. نقول احنا مرات والله العظيم ما يكون عندنا وقت. شوفوا هنا اني هاي الدولمة صراحة هاي مال ثاني يوم، لان اني الصبح قعدت كملت كل شغلي، وهنا راح اجيسها وادخلها للثلاجة، تمام، لان انا مفكرة باكر لازم اطلع كافي. مثل ما شفت هنا طلعت الصبح، يعني يا جماله يا جماله الساحل الصبح، والله البحر والناس هادئة. وشفت الرجال هذا اللي قاعد يصيد، قاعد من البارحة من الليل. فهنا مثل ما تشوفون الجو شلون حلو يخبل. طبعا وليش احنا بنات صراحة الصيف عندنا هنا كلش قصير، يعني باقي الاشهر كلها قاعدين من البيت، والشتاء مالتنا طويل، فهي 3 اشهر. نظموا اوقاتكم، واحنا مقبلين على عطلة دائما، يعني نبدي حتى لو نقعد الساعة 10:30 احنا نكمل كل شغلنا. انا بالنسبة الي اصدقائي انه من اكمل كل الشغل نفس اليوم صراحة بعد ما اقدر اطلع برا، يعني احس روحي هيجي بعد انهدت روحي وقعدت على القنفة. فهنا طبعا طبينا لهذا المطعم الحلو، انا قبل بالعيد هذا مصورت لكم اياه. طبعا مو غلط، واحد لازم ندلل نفسنا. شوفوا هاي السفرة اللي راح يقدموها لي، والله العظيم يعني 150، ترى اشوف اني يعني في شي عادي 150. اطلعي حبيبتي وروحي دللي نفسك واختلي بنفسك، وفعلا النفس تحتاج يعني انت ونفسك خلاص، يعني لا تقولين صديقة وقعدي وحدك وباوع على البحر وشربي كاسة شاي وشربي القهوة مالتك، ولا تقعدين يم صديقتك وتجامليها ولازم ها ضحكتها اخاف تروح هاي، لا لا، عيشي ملكة نفسك. اني هذا اللي اخذت القرار النفسي، طبعا اعيش اني ونفسي فقط. ففعلا واحد من يختلي بنفسه ويفكر ويا نفسه يحس هو ملك نفسه، عرفت شلون؟ فأنا ما أريد أفتح المواضيع واللي تجرحني، بس حبيت إنه أنصحكم. والله العظيم مو غلط تطلعون حتى لو ما عندكم احد، لا روحوا طلعوا تونسوا وحطوا السفرة كلش بسيطة. انا قلت لكم والله 150 كلش قليلة اشوفها، ويا الشاي ويا القهوة ويا الجو الحلو ويا الناس الراقية والشباب اللي يقدمون. طبعا بالمناسبة الموجودين اكثريتهم عراقيين وعراقيات دا يشتغلون بهذا المطعم، انا كلش احبه. ومثل ما قلت لهم طلعوا تونسوا، هن 3 اشهر زين، اقعدوا من الصبح وسووا مثل ما انا سويت، وان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو. بس حبيت اصور لكم، دا امشي على كيفي، واحد اثنين ثلاثة. زين حبايبي، وطبعا حبيت اشكر اللي دخلوا للقناة جدد، اقول لكم نورتوا القناة، وان شاء الله اني اكون عند حسن ظنكم ودائما انزل لكم فيديوهات كلش حلوة. بس ما عليكم حبايب، دائما سووا share من السهم، سووا share لاصدقائكم حتى يستفادون من حتى لو كلمة لو اي شيء او وصفة ممكن تستفادون، يعني ممكن هذا اللي حكيته اني لكم تستفادون من عنده. فان شاء الله حبايبي هذا الفيديو عجبكم. وهسه طبعا راح طبعا هنا كملت اني الفطور، وبعدين رحت كملت كومة مشاور عندي. اي والله، والخبز اللي بقى صراحة، بس الخبز ما عجبني اللي بقى، قدمته للحيوانات اجلكم الله. طبعا فعلا مرات الحيوان والله من تطعمه والله تحسوه احسن البشر، يعني محترمات الناس الطيبة تحسون بي من تنطوه يدعي لكم، بس اكو ناس من تنطوه يعني يدعوا عليكم او ما يتمنوا لكم الخير. فاشوف الحيوانات لا والله تدعي لكم، انا متاكده اذا طعمتوا بزازين او اجلكم الله كلاب او طيور، والله العظيم تدعي لكم من ايام رب العالمين. فاني هذا القرار اللي اخذته عن نفسي حبايبي، راح اختلي دائما بنفسي. زين حبايبي، اذا عجبتكم وصفاتي، اما اني افتح live على التيك توك، فاتمنى تجوني، هم نفس الاسم اكلات ام همام ونفس الصورة. وهنا طبعا جيت وشربت القهوة وسولفنا اني والاولاد. ايش قد عندي وقت، طلعت الدولمة من الثلاجة وخليت لها مي وخليتها تسبك على راحتها. حبايب قلبي، اذا عجبكم هذا الفيديو ارجع واقول دائما سووا share وخلوا لي like وخلوا لي تعليق مثلكم انتم الحلوين. وهنا حبايب قلبي اقول لكم مع مليون الف الف سلامة.